السلام عليكم، وياكم عباس، وطبعا ويانا قصة جديدة، قصة الشاب كرار من الحلة، عمره 22 سنة، والشابة ميار عمرها 20 سنة. وطبعا أصعب شي هو الفراق، والشاب كرار والشابة ميار صار بيناتهم هذا الفراق، والسبب حزين كلش. والشاب كرار يقول أنا عشت أيام كلش حزينة، والشي الأكثر حزين وتعبني كلش يقول مرض والدي. كان والدي كلش مريض، وكان لازم طلعه خارج العراق حتى يتشافى. والشغلة الثانية يقول حبيبتي ميار أنا حكيت لها بهاي ظروفي، ويقول قبل لا أولدي والدي الخارج العراق حتى يتشافى، يقول أنا حكيت لها وقلت لها راح أطلع أنا فترة وأرجع، ويقول هي هاي ظروف الحياة ولازم نشوف هذا الشيء. وبعد ما طلعنا خارج العراق ووديت والدي، وظليت ويا والدي هناك تقريبا فترة طويلة شوية، وما قدرت اتواصل وياها أبد. بس رغم هذا الشيء هي تعرف ظروفي وأكيد راح تسامحني. قلت المهم مرت فترة طويلة، وطبعا هاي الفترة والدي ما صار بيها زين، وشفت حالته تعبت كلش، لأن هو رجال كبير وما فاد وياه العلاج اللي انطوه له. المهم بعد هاي الفترة رجعنا للعراق أنا ووالدي، وبعد ما رجعنا حالته صارت أكثر من قبل. المهم وهذا الحكي كله وميار ما قدرت أتواصل وياها أبد بسبب والدي وبسبب شغلات هواي صارت بيها. المهم يقول أنا مفكر إن هي تعرف ظروفي، وشوقت ما أرجع أنا أحكي وياها. ووالدي يوم بعد يوم حالته تزيد، وأنا اللي ظليت وياه بالمستشفى وباقي الشغلات. المهم بعد كم يوم ووراها والدي فارق الحياة، وهذا الموضوع اللي صدمني أكثر. المهم يقول بعد ما والدي طلعت الأربعينية مالته، وبعد ما طلعت الأربعينية مالته يلا أنا قدرت أرجع الميار وأتواصل وياها. المهم يقول بعد ما رجعت إلها، وكانت هاي الصدمة الثانية اللي كلش تعبتني. ميار اتصل عليها وهي أبد ماكو، وظليت اتصل عليها تقريبا لمدة 4 أيام، وهم نفس الحالة اتصل والخط مغلق. واتذكرت انه انا عندي الرقم مال بنت خالتها، واتصلت على بنت خالتها وقلت لها شنو ميار شو ماكو، وصار 4 أيام اتصل عليها وهي ماكو. وبنت خالتها قالت لي ميار تزوجت صار لها 1.5 شهر، ومو معقولة انت لحد هاي اللحظة ما تدري بهذا الموضوع. يقولوا حكيت لها عن ظروفي وقلت لها والدي توفى وما قدرت اوصل الها ابد. ويقول هاي صدمة حياتي اللي انصدمتها اني. وميار راحت وان شاء الله كل الخير لها. وطبعا عندي اغنية بصوتي راح اهديها الكرار وللجميع، تحياتي لكم. لا يا حبيبي لا تحزن، باكر نرجع مثل أول ويروح الماضي. بس علي لا تحزن، لا يا حبيبي لا تحزن، باكر نرجع مثل أول ويروح الماضي. بس علي لا تحزن، ما تعرف صاير بيه صح من جنة.